خوتي العزاز، كما شفنا الدق والتشرشي، القادم صادم. خوتي العزاز، علاش حتى واحد ما بقى كيبغي يجلس مع قناة محبوبه؟ عرفتوا علاش ولا ما عرفتوش؟ اجيو اجيو، مدوا ليا ودنيكم، قربوا قربوا. خوتي العزاز، والناس قتلهم الحسد، قتلهم الكره، ما بغاوش هاد الناس يكونوا حسن منهم، ما بغاوش هاد الناس تكون عندهم المشاهدة ما كطيحش. تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك، عندهم الفيديو الرميوه كما كان، المشاهدة هي هي. ما خلاوش هاد الناس يجلسوا في ديورهم في خاطرهم، سكنوا في سيدي عدي وصلحوها، كل شيء عدا فيها اوقات، وكل شيء كلا في هذاك السطح، وكل شيء ضرب الدغميره ديال امي حليمة، وكل شيء كلا المفور، وكل شيء كلا وشرب، كل شيء هيشر. ولكن مع الاسف، يا اسفاه يا قناة محبوبه، الناس اللي شاركتوا معهم الطعام ولاو كيضربوا فيكم، ما عرفنا شنو هو السبب، ولكن السبب الكره والحسد. خاصكم نتوما تعبدوهم باش هما بقى يقول لكم نتوما حكاكم زوينين. وشوفوا، واللي بغى يجلس معكم مرحبا، اللي بغى يمشي كي قالوا الباب وساع مكتافو، يلاه dégage فيكم. غير كيشمتوا فيكم. اش كيديروا لكم هاد القنوات؟ غير مصدعينكم في راسكم. اجي يا حفصة تصوري، اجي يا تيتيج، اجي يا رشيده. ما كتجلسوا ما كتعقلوا عليه، ما كتاكلوه ما كتعقلوا عليه، ما كتنعسوه ما كتعقلوا عليه. وشوفوا والله العظيم الا كنتو كطلبوا شي طلبوا ربي يستجب لكم. عرفتوا علاش؟ كلشي الحزق مشى بحالات، كلشي ال bagage، يلاه dégage. سمحوا لي خوتي، خرجت بلا ما نقصد والله العظيم. السيدة انتصار حتى هي كذلك بدلت ال profil ديال امي حليمة، ما عرفنا شنو هو السبب. اختي انتصار، هذاك الناس غنقولوا وقفتي معاهم، وقفتي معاهم واحد الوقفة في العرس، وسجلتي تنتي معاهم، تنتي ضربتي فيديوهات، تنتي طلعتي القناة ديالك معاهم، يعني كي قالوا انت قديتي وهما قداو، كي قالوا التعادل، ما كاينش شي حاجة اللي نهضروا فيها هما استغلوك ولا انت استغلتيهم. ممكن كيمشيو عند حد، نتوما اللي كتبقاو عندهم في دارهم، والله تتجيو عندنا، والله تتروحوا عندنا. نتوما كنتو كتديوهم عند من ديورهم، كتديوهم لديوركم باش تطلعوا القناة ديالكم، باش نتوما ديروا المشاهدة. انتصار دخلي كي قالوا السوق راسك، وخلي هاد الناس عليك في التيقار. انت زوينة وهما زوينين، حنا ما بغيو حتى شي حاجة تكون بعضياتكم. الا وقعت شي مشكل بعضياتكم ولا شي حاجة، خليو الامر بينكم وبين كي قالوا بينكم وبين الله سبحانه وتعالى. راه الناس شوفي باش نهضروا في الواقع، راه خوتكم ما كيوقفوش معاك، والديكم ما كيوقفوش معاك، ما يبقاش فيك الخاطر على هاد الناس حكا ما ساندوكش في ملي كانت امك مريضه ولا شي حاجة، ولا ما يبقاش فيك الحالة اختي انتصار. وكنتمنى انتصار كي قالوا كما شفناها كما تبقى، ما تبدلش حتى هي وجهها علينا. وهذا الشيء اللي كاين اخوتي العزاز. اما قناة محبوبه، يلا dégage dégage، يلا اللي ديري بحال الفيران ملي كتشوفوا الماكلة كتخرجوا من الغيران، هي تهزت عليكم الماكلة وميمي والتصوير وانتم تدخلوا في الغيران. اخوتي العزاز، وتعياو ما تضربوا، وتعياو تشرشي، ما عندكم ما تديو، نتوما تعياو، نتوما تعياو، هما ما يعياوش. وجاوبنا يا الريفي المزور، عاد جايك النقطة الثانية، عاد جايك اللي قال لك حسن التحدي اعطيه فلوسه باش داك الزنزان. ايوا ولا كنتي ريفي قح وعندك الفلوس بترشرش، ارش نسيبك وسدلو فمو، ما تخليهش يحل فمو ويعطي الناس يوصلوا لك ال message. كيما انت عاطي داك السرسار ديالكم ال message باش تسرسر وتقول شنو عندها يعطيها. خوتي العزاز، كنتمنى من الله هاد الناس يوقفوا حد حدهم و stop، وبركة من المشاكل وبركة من الصداع. هادشي راه مرض، هادشي راه حسد، هادشي راه كره، هادشي راه ما كيشرفش الاسر المغربية. حنايا الحمد لله، الحمد لله ولله الحمد، حنا ما كنجيو لا مع هذا لا مع هذا. حنا باش باقيين دابا حد الان مع محبوبه. عرفتوا علاش؟ راه ما عندها التواصل حتى حاجة مع شي واحد. قناة محبوبه نهار شفناها في هاد الصورة بقات في الصورة ديالها، ما تبدلت ما تغيرت. نتوما اللي كيجي عندهم كيتبدل وكيتغير، هما باقين في نفس ال rythme ديالهم. تبارك الله ربي زادهم خير في خير، وباقين على الطبيعة ديالهم، وباقي الاسرة ديالهم كي شفناها نهار الاول مجموعة باقا دابا الان مجموعة. الله يبعد عليهم شر الخلق. هادشي اللي كان اخوتي العزاز. تيقول لك واحد المثل، الله يبعد عليك ولاد الحرام. محبوبه ولاد الحرام كلهم شوف بحالاتهم، يلا dégage. خوتي العزاز، امي حليمة سدي خبزك، سدي بابك. اللي بغى الدعم كاين ال restaurant وكاين القهوة، واللي بغى الدعم وتعاونية في سبيل الله، راه الناس محتاجين امي حليمة باش نجيك صراحة الله، ولكن سيري عنده للدار. اما با ياسين كيعطيكم message غير بالفن، الحسن كذلك، حسن، كلهم تبارك الله دايرين يد في اليد وواقفين مع رشيده. والله رشيده ما تخلاو عليها، كيتخلى عليها اخها المنسور، داك اخ الريفي المزور. والله الا ريفي مزور، انا ما صحابليش بنادم كيتزور، سبحان الله العظيم. ما قالك بنادم كيتبدل، والله الا بنادم كيتبدل. حشومه عليك والله العظيم، لا حشومه عليك. شوف فين وصلتي، وليت كتعاود لنا القصة وتعاودها لنا وتغمض عينيك وتحل عينيك، تغمض عينيك وتحل عينيك. ما عندكش الوجه باش تواجه الكاميرا وتسجل وتعطي للمجتمع، حقاش ما عندكش الحقيقة وما عندكش المصداقية. كون عندك المصداقية كون جاوبتيهم بفيديو واحد و stop، ما نعاودش معاهم، انا اصلا ما مسالي لهمش. ولكن نتايا ساليتي انت ومرتك وسكتي الطوموبيل، والمدام ديالك سريسيره حتى هي هذاك المعلقة، داك المعيزه اللي عندك حتى هي ما سهلاش، عينيها خرجوا من راسها. والله ما صحابني دايرة هكاك. كانت كتشوف باها محمد ما كتقدش تهز عينيها في السماء، با محمد، ام حليمة، ام حليمة، اسيروا سير الله يعطيكم ما عرفت شنو غنقول، شي كلمة خاسرة ما تعجبش. ولكن مع الاسف البشر كيتبدل، البشر دايرين بحال الحلوف، كياكلوا وكيركلوا. الله يحفظ، الله يحضر السلامة، الله ينجينا من شر الخلق وشر البنادم اللي كيحفر لخوه المسلم. ولكن دابا خوتي العزاز تندموا، كيندموا الناس اللي كانوا معاهم وتهناو منهم. والله الا تهناو منهم، دابا عاد يرتاحوا وينعسوا. الله لا راحة، الله ربي دار فيكم خير نتوما، الله يهديك. ولكن قال لك كون دار فيها كيدار، راه موجودين بحال الريفي المزور، كون دار فيها حلوف بحال هذاك، والله العظيم كون دار. انا ما كنعممش، ولكن اغلبية كاينين بحالو. خوتي العزاز، هنا كيتسالى الفيديو، ونتمنى تساندونا وطلعونا القناة، محتاجين اخوتي العزاز، و partage، commentaire، les j'aime، ال abonner. يلا يلا شرشمو شرشمو خوتي العزاز، يلا réclame réclame، يلا بالسلامة عليكم. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى نتلاقاو فيديو جديد بحول الله. يلا مع السلامة.